هو احنا يعني الواحد كان بيحلم ان هو يعمل كده، بس ما كنتش اتوقع قبل الماتش ان انا اجيب 4 اجوان، بس الحمد لله توفيق ربنا وربنا كان معانا يعني، والحمد لله سهل لنا الدنيا. اكيد فخر لينا يعني ان احنا ان انا اقدر يعني اساعد فريقي واساعد الناس كلها ان انا اجيب ميدالية. يعني مش انا اللي جبتها، انا كنت سبب بس معاهم. انا الحمد لله كلنا رجاله والحمد لله عملنا اللي علينا وقدرنا نجيب ميدالية كلنا الحمد لله. والله احنا معانا كابتن هشام وكابتن نادر، ناس تعبت معانا كتير قوي وركزت معانا على كل حاجه. احنا كنا جايين مش عارفين اي حاجه عن الخماسي، بس هم ناس تعبوا معانا وركزوا معانا واشتغلوا معانا على كل حاجه. احنا المصريين علينا على الارجنتين.